السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ نبداو بالصلاه والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بمناسبه الدخول المدرسي غندير لكم واحد البانكيك يفطروا به الوليدات، تقدروا تعملوه لهم حتى ديسير ان شاء الله بحول الله. نتوكل على الله. نبداو بالمقادير. عندي هنا 200 ملي ديال الحليب عادي، ديال عادي يكون خارج من الثلاجه، ما يكونش في الثلاجه. عندي معلقه ديال السكر، عندي 2 ساشيات ديال فاني، عندي 11 غرام ديال الخميره ديال الحلوه اي نوع اللي درتو. عندي هنا 2 بياض البيض، وعندي 2 صفار البيض، وعندي 200 غرام ديال الدقيق الابيض، وعندي 30 غرام ديال الزبده انا كندوب فيها. نبداو بسم الله بالدقيق. هو الاول نغرب الدقيق. قلنا 200 غرام ديال الدقيق. باذن الله غنضيف له معلقه كبيره ديال السكر، ديال السكر سنيده. نضيف له 2 ساشيات ديال الفاني، عفوا قبيصه ديال الملح. انا كنت واضعاها في الزليفه باش ما ننساهاش. هي الاولى ضروري هذه في اي حلوه ولا في كيك ولا صافي. نحركوا لهادو النواشف هما الاولين، نخليو الخميره هي التاليه. نضيفوا الحليب، خصنا نزيدو على حسب الدقيق عاوتاني. نضيف الصفر ديال البيض، عفوا سمحوا لي. ضفت صفار البيض، غنخلط العناصر مزيان. غادي نضيف الابيض. صدقوني هاد البانكيك كيجي رائع رائع رائع. راني حاطه لكم في الانستغرام ديسير، وهذا ان شاء الله بحول الله تعالى غندير منه في الفطور، ونوريكم كيفاش تصيبوه في الفطور، والديسير كيفاش تقدموه كديسير. صافي غنضيف ابيض البيض. علاش ما درتش هذا الابيض البيض طلعته اونيج؟ باش منين يبدا طيب في البانكيك ما تعطيكش ديك الريحه الزفوره ديال البيض، وكتجي مهويه وكيجي خفيف وزوين. شفتوا كي داير؟ ما شاء الله. نخلطوا هاد العناصر مزيان. حيت خصو يرتاح، ولا بغيتي تخليوه يبات ماشي اشكال، غير تغطيوه مزيان وصافي. دابا في الاخير غادي نضيف الزبده. بقات لينا الزبده وبقى لنا الخميره. بسم الله. 30 غرام ديال الزبده اللي قلت لكم انا غنضيفها في الاخير. غنقرب الخميره وغنضيفها في هذا الوقت، في هذه اللحظه حتى التالي. صافي غندير لها السلوفان ونخليها ترتاح. هي قد ما ارتاحت كتجي مهويه من الداخل ورائعه. صافي انا غادي نطفيها ونخليها ترتاح. الا كنتو غادي تستعملوها بلا ما ديروها في الثلاجه بغيتو هذا المهم. الا كنت غادي انا غنخليها تبات حتى الغدا ان شاء الله، نوجدها للفطور. الخليط ديال البانكيك راه غادي نديرو هنا. غنخوي غادي نصبو هنايا، غندير الدواز وغادي نصبو هنايا،
وهذه ديال الكيتشوب ولا شي حاجه، كتحيدوا واحد البلاستيكه كتكون لداخل صافي، هي ملي غادي دوزو. اللي ما بغاش يدير المغرفه. هذه كتسهل عليكم المأمورية. هانتوما شفتوا كتهبط وكيبان ليا شحال واصل في القرعه. انا غنزيد واحد شويه. صافي غادي نسدها صافي باذن الله. غادي ندير هاد المقيله هادي ضيفه وانا معكم. انا شعلت المقيله تسخن ونوريكم كيفاش غنصب فيه هذاك البانكيك. غنحط كل وحده فيها شويه. البنات انا غادي نقلبهم. العافيه متوسطه باش ما يتحرقوش. ان شاء الله غادي نجرب لكم فيها البغرير باذن الله تعالى. اللي طابت انا كندور هكا، اللي طابت كنحيدها. دابا غندوزو البانكيك ديال الدساغ. انا غنديرهم صغيورين. الكميه اللي خرجت ليا حيت بايتين في الثلاجه، ناضوا الدراري هذا خداو منهم الكميه اللي بقات ليا. هادوك ودوك ديال الدساغ الوسطانيين الصغيورين، هادو صغيورين ديال الدساغ، وهادو الفطور هكا مع شوكولا ولا مع كونفيتور. شو نتوما وليداتكم باش كيبغيو. يلا غادي نقدم لكم هاد الصغيورين ديسير مع الكلاص، واللي حتى لكم ديال الفريز وهذا بحليب نيسلي، والاخرين غنديرهم بالشوكولا، كل واحد باش كيبغيو. البنات هاد الفريز وهذا البرقوق والبنان غنزيد معاه لاغوم باش غادي ندير به لي بانكيك. نقدروا نزوقوا به لي بانكيك، نقدروا نديروه في لي غوفر. بزاف ديال التزيين. نقدروا نديروه بوحدو كنوضعوهم في ديكوب. غادي ندير معاهم هذا، غندير معاهم نيسلي كراميل. انا غادي نوضع هذا الفريز، وغندير البنان شويه ماشي بزاف، تقريبا البنانه. وغندير واحد المعلقه ديال نيسلي كراميل اللي صيبت معكم، معلقه كبيره. غنزيد واحد النص، ندير معلقه، جوج معالق. ايوا عرفتوا الدراري كيبغيو الحلاوه. درت معكم هذاك اللي طبيعي ما فيه حتى حلاوه، غير طبيعه الحلاوه ديال الفروي. وغنضيف له واحد شويه ديال لاغوم ديال الفرامبواز. ها هي غندير غير شويه على قبل اللون باش يجي، والريحه رائعه ما نوصفش لكم، غادي يجي رائع هذا. يلا غندوز نطحنو ونرجع معكم. ها هو شفتوا
شتي لا تكستور ديالو كي داير، شتي القوام ديالو كي داير، ما شاء الله ما شاء الله ولا قوه الا بالله. صافي انا غادي نوضعو هنا في هاد دابا راه ولدي كتسنى فيه انت يجمد باش كيحماقوا عليه. صافي نرجع معكم البنات. انا درت هنايا هذاك الورق، ورق الطهي، حيت هذا كانت غير النوغا، هذه راه غير النوغا، كنت سرحت فوق من النوغا باش ما نضيعوش. تحاولوا ديروا هذا ورق الطهي قد الدوره ديال البواطه باش ما كيديرش داك الثلج، دوك لي كريستو ديال الثلج. هذه نصيحه عطيتها لكم. صافي يا هذا يا السلوفان، ولكن يكون يلامس الكلاص، يكون لامس سطح الكلاص. صافي انا غادي ندي دابا المجمد فين ندير الاخرين ونرجع معكم البنات. بالنسبه لهذوك لي بانكيك اللي صيبت معكم، دوك الصغيورين هادو اللي قلت لكم غادي يجيو الدسر، انا غادي نعمل لهم شويه ديال الكريم كراميل اللي صيبت اللي كنت صيبت معكم، راه حاطه لكم في القناه، ترجعوا لصندوق الوصف. غندير وحيده فوق وحيده هكذا. غناخذوا هاد العويدات ديال الشواء، وغادي ندير طريف من غندير دي رونديل ديال البنان هكذا، وغادي نزيد هادو بجوج هكا، وغندير طريف اخر تاع البنان. اي فاكهه عندكم، فريز اللي بغيتو، الوليدات كيعجبهم هادشي. غندير شويه ديال كريم كراميل اولا الشوكولا ديال الدهن بحال هكذا، ونقطع التفاح على هذا الشكل، التفاح وندير لها هكا. صافي غادي نعجبو الوليدات وغادي ناكلوهم. المهم انا غادي نستمر على هذا الشكل تنكمل كلشي ونرجع معكم. هذا هو البلاص اللي صايبت معكم ديال لي فخوي روج. انا غنحطو هنا، انا حطيت وحيده الوسط وغنزيد الاخرى حتى هي. هنا صافي. بالنسبه لهاد النجيمات اللي بغا يديرهم هكا الوليدات باش ياكلوا لكم الفروي هكا كيعجبهم. وهذه بالنسبه للشوكولا، نصبوا لهم واحد شويه هنا. نسيت هادو، نديرو حتى هاد النجيمات الدوغي. بالنسبه لهاد الشوكولا نصبو من هنا ولا نديرو ليهم هكذا. كل عويد ديال هذا البوشيط ديال لي فخوي ديروا ليه شويه ديال الشوكولا. صافي ونخليو اللي بغا يزيدو. بالنسبه اللي بغاو يوجدوا البتي ديجوني الفطور الوليدات، يدير له شويه الشوكولا من الفوق هكذا، بحال هكا بالطريقه اللي بغيتو نتوما.
ورشوا عليهم الشوكولا، لي بيبي شوكولا ولا شوكولا بلون، كل واحد والطريقه ديالو. اللي بغيو وليداتهم ديروا الحاجه اللي بغيو وليداتكم. soyez généreux. يلا البنات، ها البانكيك ها هو اللي بغيتوه ديروا لوليداتكم هكا الفطور. لابا توجدوها بحال دابا في الليل في الصباح يجيكم ساهل طيبوا لهم. البنات اللي عاد كيشوفوا القناه ديالي اول مره يلتحقوا بيا ويديروا اشتراك ويديروا لايك ويبارطاجيو القناه مع الاهل ديالهم ولا الاصحاب ديالهم. والفيديو ديالنا وصل النهايه ديالو، وما تنسونيش من دعوات الخير.